واخيرا نحن بالارض. هذا اول اسبوع لنا هون. اسبوع لنا هون، بس 6 اشهر واحنا بنستنى هاي اللحظه. الار في بارك الاخير قعدنا فيه 6 اشهر، كانوا المفروض يكونوا اسبوعين. وصلنا لليوم المنتظر اللي انتم عم تستنوه، الفيديو اللي صلنا فترة طويلة قاعدين نوعدكم فيه. اخترنا اهم اسئلة موجودة على اللي حطيتوا لنا اياها على الفيديوهات، جمعناها عشان نجاوب عليها. يعني في كتير شغلات صارت معانا ما كنا حاسبين حسابها، بس اكبر شغلة هي موضوع تجهيز الارض. كان دائما بتهيأ لنا انه الواحد بيستأجر ماكينة وبيجي باسبوع بيكون مجهز الارض بيقدر ينقل. لان احنا كنا بنقدر ننقل، لكن الخدمات الاساسية كنا حابين تكون موجودة حتى تتسهل حياتنا اكثر. كيف اجينا على الارض؟ صحينا الصبح، طلعنا في بعض، يلا يلا شو شعورك؟ مش عارف، هيك مش شعور مخربط. ليه؟ بين سعادة وبين بديش نكون ناسين اشي ما يزبطش، وكمان عشان ثاني مرة بسوق لسه بالار في، يعني مش اني خبير سواقة وانا شابك الار في. ان شاء الله بتتسهل. المهم انت عارف انه احنا هلا المرحلة الجد رح تبلش. تعرف انه هذا بلشت كله اوريدي. انت بتعرف انه هذا كله كان عبارة عن تسلاية. هلا بلش الجد. هلا بلش الجد. كله هذا قبل كان دلع.
بدنا شو نسوي؟ شو نسوي؟ نلملم الخشبات هدول نحطهم بصندوق السيارة عشان بدنا نرفع فيهم الكرفان بالأرض. عشان نخليهم معانا. يلا. هدول بيستقبلونا. يعني كانت نقلة سريعة مفاجئة، الحمد لله كانت ميسرة. كانت الصفة على فكرة السواقة بالار في لما ينشبك بالتراك السواقة مش سهلة نهائيا. ليش؟ لأنه الكرفان من وراء بيمشي عكس ما السيارة بتمشي. ف يعني كانت شوي فيها غلبة موضوع الصفة هون تحديدا، انه المنطقة ضيقة. اخذت معاي وقت كتير. استعنت بالتصوير تبع الدرون عشان اقدر اتفرج انا كيف عم بسوق وانا قاعد عم بحاول اروح يمين وشمال. اخذت وقت منيح، أخذت يعني وقت كتير منيح، مش منيح كتير. وتحديدا ساعة لانه في عندنا مواسير السبتك بالضبط تحت الكرفان، وانا مش لازم امشي عليهم، لازم اوسع ابعد عنهم بعدين اعدل الكرفان عشان ينصف بالموقع الصح بدون ما نطلع على السبتك والتمديدات تبعتها. المهمة أصعب ما كنا بنتخيل. تحية للمعلم فادي. وي ميدت والله. لقد فعلناها. والله هاي من أصعب المهمات اللي مرت علي لحد هلا. ما بعرف شو رح يجي بعديها، بس هاي من أصعب المهمات. المكان ضيق. هون في عنا سبتك اللي هو التانك، تحت الكرفان في عنا الفتحة اللي بدنا نشبكها بالسيوج لاين. بعرف منيح بس مش عاطل يعني على خزانة. أنا بدي أقول لك يلا نحن. وصفينا الكرفان ورجعنا أكيد نشبك كل إشي فيه، المي، الكهرباء، والمواسير الصرف الصحي. You're good.
قاعد متحمس. هاي احلى مفاجأة طبعا. عجبوك يا؟ انا من زمان نفسي فيهم هدول الاضواء. ايش مسميهم انت اضواء ايه؟ واو مولد. يلا عالنوم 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 عالنوم. مش مشروع نوم؟ بدكم تناموا؟ يلا. طبعا فادي لما بتكون شمس بيصحى متفائل بالحياة. بنشحن. لما بيصحى مغيمة بصيبه حالة التوتر انه هل النظام الشمسي عم بيشحن ولا لا، وزيارته الصباحية اكيد رح تكون ليشوف النظام الشمسي كل يوم. وحظنا الاسبوع هذا كلياته بجوز اجى يوم واحد فقط مشمس فقط. اما طول الاسبوع شتاء وغيوم وهواء. يا صباح الخير. يا صباح الخير. واول يوم رسمي لإلنا وين؟ بالارض. It feels like home. يعني الواحد حس حاله انه هو هلا في بيته، مع انه البيت لسه ما بنيناه، بس الواحد جد حس حاله في بيته. المهم الليله كانت كثير حلوه، الهدوء بجنن. اليوم مهم ليش؟ لانه جماعه الانترنت واخيرا جايين يركبوا لنا خط انترنت. كمان في عنا اشياء بدنا نسويها بالخشب، بتتذكروا جبنا خشب وما حكينا لكم شو بدنا نعمل فيه، فلازم نعمل هذا الاشي لانه بحاجه له. يعني تكبرلناش القائمه تبعت الاشغال. اكثر اشي انا شوي قلقني بوجودنا في الارض هو المي. لانه نحن كنا بالار في بارك، يعني المي موجوده، هي جايه من مش بس مي وكهرباء كمان. لا الكهرباء مش قلقانه عليها. كهرباء لا، اليوم صبحنا البطاريات فيهم 50%، لانه اليوم غيم. مع انه احنا ما يعني الاستعمال هو عباره عن اشي بسيط، شويه شحن موبايلات على تلاجة. اضويه على ثلاجه. لا حبينا نحكي صباح الخير وشو نعمل نبلش بيومنا. طبعا السولار سيستم اخذ مني بهذا الاسبوع وقت ضخم. ليش؟ لانه البطاريات كانت تعطيني انها فل، استعملها نص يوم تصفي فاضيه، وتليفونات مع الشركه تبعت السولار سيستم لحد ما فهمت انه في البطاريات فيها مخ والانفرتر فيه مخ. عشان هدول التنين يقدروا يوصلوا للغه يحكوا مع بعض فيها، لازم بيحكوا لازم نعمل سايكلينج للبطاريات، لازم نضل نفضيها ونعبيها نفضيها ونعبيها لحد ما تصير تقرأ قديش في البطاريات مظبوط. We are finally getting connected. Yes, sir. And it's gonna fuse them together. أخيراً عشان تشبكوا هلا تحضروا يوتيوب. البلاج تبع التشارج فيرتر ما زبط على الجنريتر، بده واحد مختلف، وبدنا بلوكات، وبدي اروح اجيب مضخة بدل المضخة هاي اللي مش شغالة، فصارت محرزة الطلعة وبدي اغير جرار غاز. المفضلة وستيريا. هاي بدها مدخل بيت هيك اشي. هاي بدها محل بعيد بتاخذ شروش فرحتها لانها هاي مجنونة. مجنونة، بس هاي بتجنن الوستيريا. شو لازم نسوي؟ 48 فولت انتر فولتج. اوكي
شبكت التشارج فيرتر وشبكت عليه مولد الكهرباء وشغلته ما رضي يشحن. اعطاني في عليه ضوء بيحكي انه البطاريات فل، فتوقعت انه في اشي غلط بالتوصيل. اتصلت مع الشركة بحكي له هيك بحكي لي معناته بطارياتك فل. قلت له البطاريات فيهم 10%، والانفرتر كان عم بيعطيني انه لو باتري. شو طلع الموضوع؟ بحكي لي لا، هاي شغلة بالسيتنجز لازم تتعدل، ناسين نعدل لك اياها قبل ما نبعث لك الانفرتر. بحكي لي البطاريات عندك فعليا فيهم 75% مش 10%. فزبطنا السيتنجز، قال لي مش محتاج تشحنهم، اتركهم، خليهم استهلك كهرباء قد ما بتقدر، خليهم ينزلوا لأقل فولتية موجودة. غيرنا شوية شغلات بالسيتنجز، هلا ارتحت شوي. لأنه البطاريات المفروض على الحسبة تبعتي، المفروض البطاريات 10 كيلو وات المفروض انها تشغله 4-5 ايام بكل اريحية بدون ما نستعمل كونديشن، بكل اريحية 4-5 ايام. فانا استغربت بليلة واحدة، نمنا امبارح كان 50%، اليوم الصبح صبح 10%. فطلعت مشكلة سيتنجز، حتى الشحن اختلف. قاعد عم بحط، مع انه الدنيا برا مغيمة كتير، بس عم بدخل قاعد 2 كيلو وات، 2.5، 1.5، هذا مغيمة. والحظ 3 أيام على التوالي الضباب كثيف جدا. بدي أروح أشغل الجنريتر عشان أشحن البطاريات شوي. Go check at the pond. أوكي. والدنيا كبس شتاء. طبعا جينا عند احد محلات المينونايتس نشتري من عندهم. تفضل يونان، هات نشوف شو في اشياء. شوف هاي قديش بصير في عندك مطر انت. بس انت شو بالنسبة للي عامله بحالك؟ Can I buy this? We don't need it now. How do you measure it? تحطها بالأرض وبنزل فيها مي، بيعرفوا قديش نزل مطر. هذا كله ورود. هون ورود، بس هناك في كمان واحد ثاني، في عندهم حاطين مجموعة شجر كاتبين عليهم تشيب تريز، أشجار رخيصة. فبسألها ليش، بتحكي لي مش عارفين شو نوعهم، بيعرفوا إنه تفاح بس بيعرفوا شو نوعه، فحطينهم بنص السعر. طبعا الأشتال وهاي الأشياء عندهم غالية. الأشياء اللي كنت أجيب ال5 بدينار بعمان $5 الوحدة و$3 الوحدة، اللي هم هدول الوردات الصغار اللي. طب احنا بدنا نجيب بندورة، خيار، كوسة، هلا لسه باذنجان. مش موعده، برد. كيف يعني مش موعده؟ لآخر الشهر أو للشهر الجاي لا تزرع بين ما يروح البرد نهائيا.
ناخذ تينة. مش هلا، بدها شوي لأنه هلا نستنى. إذا حطيناها برا راح تموت. بالضبط. لأنها قاعدة جوا جرين هاوس. طلعوا حاطين فاير بليس جوا الجرين هاوس عشان يخلوه دافي. احنا كنا نمر كل مرة نشوف في دخنة بتطلع من الجرين هاوس، نحكي ابصر شو بيسووا جوا. طلعوا حاطين فاير بليس. كيس الفول هذا الصغير سعره $80. بس مش احسن توسع اول شي مكان لها بالنص؟ الواحد هيك مش مصدق وتبلش الشجر يعطي ثمر، الكرز والخوخ والدراء. فحياة المزرعة بلشت رسميا. ان شاء الله رح نزرعهم قريبا. بس هلا الدنيا شتاء، يا دوب نخلص ونفوت جوا نكمل شغل. ولازم أضبط كمان المضخة. شو سويت؟ عرض علي رجع لي جزء من مبلغ المضخة وإني أصلحها أنا، فاستشرت شو ممكن يكون موضوعها. طلع موضوعها اللي هو بسموه الراجع، أو اللي هو الرداد تبعها بده يكون خربان تبع المضخة، فبدي أركب لها رداد خارجي. أجرب، جبت رداد إن شاء الله يزبط، راح يريحني من فكتها وتبديلها. أنا اشتريت مضخة جديدة بس لسه ما ركبتها، إذا زبطت برجع هديك. وين كانوا يوصلوا الرسائل ايامها؟ كان في اسمه المدرسة بجوز كانوا يجيبوهم او شيء هيك، ولا انت اللي بتحكي عنه تبع المجلة؟ مش عارف، في مجلة حاتم كان اسمها مجلة حاتم للمراسلة. كانت ايامها هيك، كانوا يعملوا اد فريند على بالزمانات. هيل حب عزيزة احنا عنا بسموه. So we're bringing the post. How to keep up? Yeah, keep up. Time to keep up. It's posting time, brain. Right at the beautiful. طينة؟ لا، في احجار دبش. لا اليوم الوحيد اللي اجانا فيه فرصة انه نشتغل برا. على السريع بلشنا شغل بموضوع الزراعة. واخيرا يوم جو حلو. احنا بالارض من لما وصلنا على الارض
ولا يوم كان الجو كويس، فبدنا نستغله، بدنا نلحق موسم الزراعة. قلت لكم قبل فترة انه كنت عم بدور على ريزد بيدز، ووصلت لشركة اسمها فيفور، وصلت معاهم بعتوا لنا 2 ريزد بيد، فاليوم بدنا نفتحهم ونشيك عليهم، نركبهم ونبلش نجهز فيهم عشان نكون جاهزين لوقت الزراعة. وهلا والله مطقمين انا وياك اليوم، لا نفس الالوان ونفس الحطات كمان يعني. صراحة انا استغربت لما وصلوني البوكسات، توقعت يوصلني اشي كبير، بس بوكس صغير وخفيف. كفوف للاطفال وتبعون ليبلز، لا كفوف للكبار وتبعون، وهدول عشان تكتبي عليهم الفرايتي وتغزيها جنب الشتلة. اوكي. هلا في هدول 1 2 3 4، هدول قصار وهدول طوال. اوكي. والله انا كاتبه قائمه صراحه فادي بالاشياء اللي لازم نجيبها، جهزتها. شو؟ اول اشي البندوره، بندورة لسه مش موسمها، بس بدنا نجيبها اول ما، يعني اهم اشي البندوره، مش أكيد. معقول. كيلو البندوره قديش هون؟ الكيلو ب$2.50 إذا مش أكثر. وشو كمان بدنا نزرع الكوسه، لانه ما عندهم الكوسه الصغير، كوسة، والباذنجان. باذنجان، يعني الأشياء اللي متعودين عليها. وهاي آخر برغي. والله كمية براغي مهولة، فيه كتير كمية براغي، فأخذوا وقت، مع إنه الواحد بيقدر يركبه بدون ما يحط كل البراغي، بس أنا حبيت أحطهم كلياتهم، أحلى بجوز وأمتن، مع إنه مش راح يأثروا كتير. لا كمان طيب ليه بتعمل سباق؟ راح يستحسن. وهذا الفاينل برودكت بعد ما ركبوا، لسه مش متأكدين وين بدنا نحطهم، بدنا نفكر في الموضوع. احنا الفكرة عنا انه هون في ليتش لاين، هاي المنطقة فيها الليتش لاين تبع التصريف الصحي، فأنا عم بفكر نستفيد منها بالريزد بيدز، بس رند مش حابة، فبدنا نفكر في الموضوع وبعدين نقرر وين راح يكون المكان الأخير لإلهم. بس اللي بدي أحكيه إنه تركيبهم كان لطيف، شخص واحد بيقدر يركبهم، ما فيهم إشي، كلياتهم عبارة عن برغي وسمونة، جاي معاهم برغي وسمونة لكل قطعة زي ما انتم شايفين. وهدول الحدايد للتدعيم على أساس بس يتعبى تراب، هذه ما تطلع لبرا، فبضل ممسوك من فوق ومن تحت، يعني لطيف. وأحلى إشي فيه إنه وزنه خفيف. على كل حال هذا شركة فيفور بعتوا لنا إياه، وأعطونا كمان ديسكاونت كود. لا اي حدا حابب يستخدم مثل هذا الريزد بيد اللي بيستخدمه بيطلع له عليه قديش، في نسبة معينة 5% عاملين 5%. ديسكاونت. الديسكاونت اللي أعطونا إياه على أكروس ذا ويب سايت تبعهم، يعني اوكي. كل الويب سايت تبعهم في عليه 5% من خلال الكود اللي راح نحط لكم إياه. عندهم كتير شغلات، مش بس ريزد بيدز، طبعا ريزد بيدز عندهم في 3-4 قياسات. كاونت كود راح يكون في الوصف، في صندوق الوصف مع اللينك تبع الويب سايت، وازرعوا. يزرعوا.
بلش يجينا أسئلة. في البداية كل الناس اللي كانوا عم بيحضرونا هم قرايب وعيلة وبيعرفوا إحنا مين وشو بنسوي وليش، بس صار في متابعين جداد كلهم عم بيسألوا أنتوا من وين، شو دارسين، شو عم يعني. في عنا كمشة أسئلة طويلة عريضة. اخترنا أهم أسئلة موجودة على اللي حطيتوا لنا إياها على الفيديوهات، جمعناها عشان نجاوب عليها. أهم سؤال، هل أنتوا في أمان؟ وهل في قتلة متسلسلين؟ والماينكرافت طبعا احنا جديد شو عرفنا شو الماينكرافت، لانه صراحه يونان شرح لنا شو الماينكرافت وعرفنا انه احنا فيليجرز. ليش انتم ساكنين في مكان مقطوع للناس؟ هل الريف امان؟ هل في عندكم جيران؟ هل في محلات حواليكم؟ هل في مدارس؟ مستشفيات؟ هل في دفاع مدني؟ كم كيلومتر لأقرب جار لإلكم؟ الريف باختصار شديد هو أأمن من كل المدن. ليش؟ لعدة أسباب. رقم 1، الناس كلياتهم بيعرفوا بعض. 2، المناطق مش مكتظة بالسكان. 3، كلياتها بعيدة، ما في أشياء قريبة اللي حدا عابر سبيل يجي يمر. هذا أول جزء. الجزء الثاني، كل الناس بتعرف إنه أي شخص عايش بالريف هون في معاه سلاح. هون عندهم زي الموبايل، السلاح زي الموبايل. في كل بيت في 2 و3 و4، فما في حدا غريب بيسترجي يفوت على منطقة ما بيعرفها وما بيعرف حدا فيها وعارف وين رايح. حتى على مستوى اللافتات اللي بحطوها على باب أراضيهم، إنه إذا أنت بتعبر هذا الخط أنت بتعرض حياتك للخطر. يعني ما في مزح. والقانون هون بيحمي صاحب الأرض. ثاني أكثر سؤال وصل لنا هو كيف بيدرس يونان؟ هل بتعلم؟ هل بتعلم؟ هل بروح على مدرسة؟ هل في مدارس؟ هل بيختلط مع أطفال؟ بالنسبة للتعليم في الريف، بأمريكا في أكثر من طرق للتعليم. في المدارس اللي هي موجودة بكل منطقة، حتى لو بقرية صغيرة في مدرسة بتكون موجودة، والمدارس بتكون موجودة الابتدائية والمتوسطة والثانوية. حتى بيكون في شيء اسمه هيد ستارت بخص الأطفال اللي لسه ما وصلوا لمرحلة المدرسة. وثاني نظام بيعتمدوه هو نظام الهوم سكولينج، واللي هو في إشي تابع للدولة، اللي هو الطفل بيكون قادر يدخل من خلال لابتوب شبكة الإنترنت على الصف نفسه، وبيكون متواجد بالصف لكن وهو في بيته. وثالث إشي اللي هو نظام التعليم المنزلي، اللي من خلاله الأهل بيختاروا منهج تعليمي خاص بيناسب احتياجات طفلهم ورغبته. هاي من الشغلات اللي كتير حلوة هون. صحيح. يعني مش مضطر الطفل انه يدرس حسب شو اي حدا بيدرس. يعني هون اللي انا بدي اوصله انه في عندهم انظمة تعليم، كل واحد مبني بناء على اشي، في اساس لهذا النظام. في واحد مبني على الطبيعة، على التعلم من خلال الطبيعة، واحد مبني على التعلم من خلال التكنولوجيا، واحد يعني في خيارات متعددة. فالحلو انه الواحد بيشوف وين ابنه، وين توجهه، او وين الاشي اللي بحب يركز عليه او هو بحبه، وبروح بتجه مع هذا المنهاج وبتعلم عليه. بياخد حصص هون مبسوط، وفي عنده وقت، مش عم بضطر ينحشر 8 ساعات في مدرسة مع أطفال ممكن يكون حاب يقعد معاهم وممكن لا، ممكن البيئة والجو يكون مناسب ممكن لا. هون الحلو بالهوم سكولينج، الواحد بعلم طفله الأشياء اللي بده يعلمه إياها. يعني يونان مسجل تحت مظلة معينة، هاي المظلة هي اللي بنتابع من خلالها ساعات الدوام. دائما بنعمل جريدينج او بنحط علامات او الايام اللي قمنا فيها بالدراسة، وبنفس الوقت هاي المظلة هي اللي تتواصل مع المكتب التابع لوزارة التعليم الموجود في المنطقة، لحتى تخبرهم انه في الطفل الفلاني الساكن في المنطقة الفلانية هو بيعمل هوم سكولينج وهو تحت القانون. بدنا نحكي عن الحياة الاجتماعية، وإنه هل بيلعب مع الأطفال؟ طبعاً هذا الإشي كله متوفر. معظم الأهالي اللي نحن تعرفنا عليهم بيعتمدوا على نظام التعليم المنزلي، فدائماً في فرص للتعارف. كل منطقة بيكون في عندهم إشي اسمه كو-أوب هو عبارة عن مجموعة من الأمهات والأهالي بيجتمعوا مع بعض مرة واحدة بالأسبوع، يوم كامل بيعملوا فيه زي مبدأ المدرسة، وبيقسموا فيه الطلاب بمراحل عمرية وفي صفوف مختلفة وتحت يعني مواضيع معينة. في مكتبة لعامة الشعب، أي حدا بروح بياخد كتاب بيستعمله لأسبوع وبرجعه. بالإضافة كمان شفته بفيديو سابق
بوزعوا كل أسبوع، بالإضافة للكتاب ممكن يروح ياخد كت لعب أو التعلم عن طريق اللعب. بيكونوا مجهزين إشي بناء، إشي له دخل بالجاذبية، إشي له دخل بالحياة المائية، يعني أشياء حلوة جدا. في دفاع مدني، في مستشفيات، في كل إشي. الفكرة بس الواحد بده يسوق زيادة 5 دقايق أو 10 دقايق أو ربع ساعة، عدا عن ذلك ما في. كان محلات بقالة، سوبر ماركتات، كازيات. إذا الواحد بده يروح على مركز تسوق كبير بده يسوق له نص ساعة زمان، بس إذا بده يروح على مكان صغير يشتري منه أشياء يومية ثلث ساعة ربع ساعة في متوفر، أكيد كل شيء موجود. بالإضافة إحنا ساكنين بمنطقة عايشين فيها المينونايتس، والمينونايتس وين ما بيعيشوا بيكونوا بقدموا منتجات رائعة جدا. فرجينا قبل هالمرة كيف السوبر ماركت تبعهم ببيع خضروات، شو بلقطوا اليوم ببيعوا للناس، بيعملوا فطاير، بيعملوا حلويات. شو كنتوا تشتغلوا؟ هل انتم مهندسين؟ هل عندكم خبرة بهذا الاشي اللي عم تعملوه؟ كيف بدكم تبنوا البيت؟ كتير اجا اسئلة عن هذا الموضوع. خبرتنا ما إلها علاقة بالهندسة نهائيا. أنا كان شغلي مكتبي، أنا كنت بشتغل. دراستي في البداية بالإدارة، إدارة شركات، أو اللي هي بيحكوا لها يعني MIS، إدارة أعمال. خبرتي كانت بال20 سنة الماضية بمجال المبيعات والتسويق، بإدارة المبيعات والتسويق باختصار. ورند كانت تشتغل برضو بمجال التسويق، برضو عندها MBA أو اللي هو الماسترز ديجري، ماجستير في موضوع التسويق، وخبرتها كلياتها بالتسويق. ما عندي خبرة نهائيا بالإشي اللي عم بعمله، وإشي عم نتعلمه هلا، يعني هلا قاعدين عم ندور عليه وبنتعلمه. يعني أنا بفكر في الموضوع إنه إذا في حدا بيعرف يعمل هذا الإشي معناته أنا بقدر أتعلمه وأعمله. يعني هي الفاصل بين إنه الواحد بيعرف يعمل شغلة أو ما بيعرف يعملها هو إنه يتعلمها، وأنا بحب أتعلم. يعني شغلة بتسعدني لما أتعلم شغلة جديدة. ليش أمريكا؟ ليش تينيسي؟ ليش مش أي بلد عربي تاني؟ وليش مش دولة أوروبية؟ يعني هو مربوط بكتير شغلات. البلاد العربية أراضيها صغيرة، فبالتالي مكلفة جدا. فلما نيجي نقارن بين سعر الدنم بأمريكا وسعر الدنم بالأردن، فهو مش إشي وارد إنه الواحد يقدر يسوي. هذا رقم واحد. رقم 2، موضوع الحرية بالتصرف بالأرض. يعني هون بأمريكا إحنا شارين أرض خارج التنظيم أو خارج uncorporated بيحكوا لها، يعني غير منظمة، أرض غير منظمة. الواحد بيشتريها، بزرع، بخلع، ببني، بيعمل أي إشي بده إياه، ما حدا بيسأله ولا حدا بيجي بتأكد هو شو عامل. الشغلة الوحيدة بالمنطقة اللي إحنا اشترينا فيها كان مطلوب منا يعملوا عليها تفتيش هي موضوع التصريف الصحي، يتأكدوا إنه التصريف الصحي مشغول بالطريقة اللي الكاونتي شارحيتها أو حاكي إنه كيف لازم تنعمل بالقانون تبعها. هذه الشغلة مش متوفرة بالبلاد العربية، على الأغلب مش موجودة ولا ببلد عربي، حتى وبالبلاد الأوروبية برضو مش موجودة. يعني حتى في البلاد الأوروبية اللي هي الطبيعة فيها كمان جميلة، أكواد البناء اللي هي building codes كتير صعبة. وغير هيك عملية إنه الشخص اللي هو صاحب الأرض بيقدر يبني بذاته مش مسموحة، وأحيانا بتحتاج إنه يكون الشخص مقاول مع رخصة مقاول من الدولة نفسها. ومن الشغلات المهمة جدا جدا بالنسبة ليش أمريكا مش أوروبا، اللغة أكيد. لأنه في عنا طفل بده يتعلم مدرسة، الإنجليزي كتير أسهل، لو إحنا كمان كتير أسهل علينا يعني تعلمنا إنجليزي بالمدارس بنقدر ندبر حالنا هون. أما الواحد إذا بده يبلش من الصفر بلغة جديدة راح تكون كتير صعبة عليه، فكانت أمريكا هي أفضل خيار. وليش تينيسي؟ لأنه في كتير فئة كبيرة عم بتعيش بنفس الطريقة اللي إحنا عايشين فيها. المناخ تبعها بالنسبة لأمريكا معتدل، لا هو كتير شوب بالصيف ولا هو كتير برد بالشتاء، بتيجي موجات خفيفة، بس إجمالا جو تينيسي معتدل جدا.
احنا لأننا بالجبال شوي أبرد. وتينيسي فيها الفصول الأربعة، وهو هذا الإشي اللي إحنا أنا وفادي كتير بنحبه. يعني إحنا ما بنحب البلد اللي دائما فيها شوب أو البلد اللي دائما فيها برد، غير إنه كمان نظامها يعني نوعا ما محافظ في المناطق الريفية. ومن الشغلات المهمة جدا جدا اللي خلتنا نتجه على تينيسي، نظام الضرائب بأمريكا مختلف من ولاية لولاية. وعلى سبيل المثال ولاية تينيسي هون في طبعا نوعين ضرائب بالنسبة لضريبة الدخل. أول وحدة اللي هي ضريبة الفيدرال تاكس اللي هي بتاخدها حكومة الولايات المتحدة، وبعدين في الستيت تاكس اللي هي الضريبة اللي بتدفعها للولاية نفسها. ولاية تينيسي ما فيها ضريبة دخل، فبس بندفع ضريبة للفيدرال، وهي طبعا بتطلع قريبة من الضرائب اللي احنا كنا ندفعها بالأردن، يعني بنفس المعدل. هاي الحياة مثل هيك رح تحتاج رأس مال عالي. كيف اشتريتوا الأرض؟ إيش المواقع اللي استخدمتوها للبحث عن الأرض؟ هل بيستطيع أي شخص يشتري أرض بأمريكا؟ هل أخذنا التصاريح اللازمة قبل البناء؟ شو أسعار الأراضي؟ شو أسعار الكرفانات؟ شو هو الكرفان المثالي برأيكم؟ شو هي تكلفة النظام الشمسي؟ شو هي تكلفة تجريف الأرض؟ فرش الأرض؟ وكم تكلفة تأجير الآلات؟ وكم كلفة نظام الصرف الصحي؟ كتيرة. مهم جدا موضوع شراء الأراضي، وشغلة بجوز يتفاجئوا فيها كتير ناس. الأراضي بأمريكا أسعارها كتير أقل من الأراضي بالدول العربية. ليش؟ لأنه في عندهم مساحات ضخمة فاضية. أسعار الأراضي بتبلش بتعتمد وين الولاية وأي منطقة بالولاية وشو الخدمات الواصلة، هل هي قريبة من المدينة ولا بعيدة. وممكن يوصل سعر الأرض بأمريكا الدنم للدنم الواحد ممكن يبلش من $1000. ب$1000 الواحد ممكن يشتري أرض. هون أسعار الأراضي قليلة، عشان هيك الواحد بيقدر يشتري أراضي أكبر عشان يقدر يعمل هيك مشروع. هلا كيف تقدروا تدوروا على أراضي؟ راح أحط لكم لينك من أهم المواقع للبحث عن أراضي، بحط لكم إياه بالديسكريبشن. بتقدروا تفوتوا تختاروا الولاية، تختاروا شو مساحة الأرض. هون المساحات بالإيكر، الإيكر الواحد عبارة عن 4 دنم، وبتقدروا تحطوا بدي السعر يبلش من هالقد لهالقد، وبتقدروا تطلعوا. قبل ما نطلع على أمريكا كنا عاملين قائمة طويلة عريضة، اطلعنا على الأونلاين وحضرنا مواقع عشان أول ما نوصل على تينيسي نيجي نزورها. فيها شوية عدم وضوح، يعني على الصور راح تشوفوا كل الأراضي تقريبا تشبه بعض. كلهم بيكونوا كاتبين إنه الأرض مستوية وكلياتها صالحة للاستعمال، بس لما الواحد يوصل على الأرض يفوت يطلع عليها بلاقيها ما إلهاش علاقة لا بالصور ولا بالتفاصيل اللي حاطينها. نحن كيف اشترينا الأرض، العملية ما كانت بسيطة، يعني هذا ما بنقدر نبسط فيها بالموضوع، لأنه لازم كنا كل أرض حابين نشتريها أو حبيناها على المواقع لازم كنا نشوفها. في أراضي كانت تصلح إنها تكون أكتر واحد يبني فيها بيت للعطلات، وفي أراضي كانت تصلح إنه الواحد يبني فيها بيت ويسكن فيه. في أراضي ما كانت مع إنها ريفية لكن ما كانوا يسمحوا بهالمنطقة إنه يكون في نوع من أنواع الحيوانات، أو يسمحوا بنوع معين من الحيوانات مثل الأحصنة. في أراضي كانت تكون جدا جميلة لكن مثلا الجير اللي فيها مثلا ما تكون يعني جيدة بشكل لعائلات، لكن هي ممكن تكون استثمار جيد للمستقبل. أنا كان تركيزي على حجم الأرض، كنت بدور على إشي مساحته أكبر. راند كانت عم بتركز على المنطقة والجيران. فمرة تانية يعني مثلا إحنا بسعر الأرض هاي اللي اشتريناها كنا بنقدر نشتري أرض بضعف مساحتها بنفس السعر، بس بمنطقة أقل ترتيب من المنطقة اللي إحنا فيها. ممكن يكونوا الجيران أقل كمان شوي لأنها بتكون كتير أبعد عن المدينة أو عن مركز المدينة. وكتير إجا أسئلة عن كيف الطريقة تبع تسجيل الأراضي وهل تغلبتوا فيها أو لا. نهائيا هون الشخص ما بيعمل ولا إشي، بيعتمدوا كل إشي على صندوق البريد. في ريلتور أو اللي هو المندوب العقاري، تواصل الشخص بيكون مع المندوب العقاري، انت لا بتعرف مين صاحب الارض ولا شو اسمه،
المندوب العقاري هو اللي بيقوم بكل العملية. تجهز الأوراق ببعتوها لمكتب تسجيل، مكتب التسجيل بسجلها، بتصير باسمك، بيحكي معك بيحكي لك تعال وقع، وصارت الأرض باسمك. وهاي هي. بالإضافة هذا المكتب بشيك بيتأكد إنه الأرض ما في عليها مشاكل، مش موروثة لحدا ومش معروف مين هو. صحيح. لأنه ممكن الواحد يجي يشتري أرض بعد 5 سنين يطلع واحد يحكي أنا الوريث تبع هاي الأرض وكنت مسافر وبدي إياها. يعني ما فيها أي شخص ممكن يجي يطالبك بأي مبلغ مالي بسبب هاي الأرض، لأنه ممكن تكون له حصة فيها ورثة أو إلى غير آخره. معلومة. يعني كل أشياء كل الأمور القانونية بتكون موفقة، فما في مفاجآت بتكون من هذا النوع. صحيح. هل الحياة مثل هكذا تحتاج إلى رأس مال عالي؟ يعني ممكن الواحد يشتري دنم واحد ب$1000 ويبني عليه كمان بيت ب$1000. بيعتمد الشخص شو بده يعمل. فموضوع هذا سبجكتيف أو بيعتمد على الشخص شو اللي بده إياه. يعني إحنا ما بنقدر نحكي بده كتير أو بده قليل. أسعار السيارات راح أحط لكم برضو موقع لأسعار السيارات، ممكن الواحد يفوت يتطلع. أنا ما بقدر أحكي عن سعر السيارة هاي هالقد، لأنه بكل ولاية راح يكون شكل، وحسب أكيد كيف مستعملة وكم من مايل ماشية وإلى آخره. الكرفانات برضو نفس الإشي، بنحط لكم موقع. بس الكرفانات عشان الواحد يعني في عدة موديلات، في عدة أحجام. إحنا اللي كنا بندور عليه ترافل تريلر بسموه. الترافل تريلر اللي هو بنشبك بالسيارة بينجر. في نوع تاني بيكون بسموه موتور هوم. الموتور هوم نفسه بيكون فيه ستيرنج وبسوق. هذا سعره بينزل أسرع، الدبريشيات أسرع، وأسعاره بتلاقوه أرخص. فبكون السيارة نفسها هي مكان ما الواحد بعيش، بس احنا بدنا اشي منفصل نقدر نتحرك. زائد اللي كنا بندور عليه تقسيمة معينة جوا اللي هي صحيح. نحن كنا بدنا ان يكون في عندنا مكان لينام، مكان مخصص لينام، ومكان مخصص لنا بالنوم، ويكون مساحة صغيرة للمعيشة نقدر نحط فيها كنباية ومطبخ. السعر بيعتمد على نوع الكرفان، على سنته، على حجمه، وعلى التقسيم الداخلي تبعه. التقسيمة اللي احنا اخذناها اللي هو غرفة نوم وغرفة معيشة، وبعدين في بانك بيدز بسموهم اللي هم التخوت اللي بيجوا فوق بعض. هذا كان قليل جدا. يعني بالزور اللي عرفنا نحصل على واحد فيه هاي التقسيمة. وأسعارهم بالشتاء بتقل كتير عن أسعارهم صح. بالربيع. صح. فيعني احنا اشترينا بعز الربيع، بعز الصيف، موسمهم صح. بالصيف. الناس بتشتري الكرفان أول يكون في الربيع، طلب أكتر، وبيكونوا محضرين خطة سفر طول فترة عطلة الصيف. فأسعارهم بالصيف بتعلى كتير، أسعارهم بالشتاء بتنزل كتير. راح نحط لكم كمان لينك لموقع، أكبر موقع موجود بكل الولايات اللي هو بنشر منه الكرفانات، تقدروا تطلعوا عليه. إجا أسئلة كتير عن موضوع السولار سيستم. السولار سيستم إن شاء الله قريبا راح نحكي عن تفاصيله أكتر، عن أسعار، واحتمال كتير كبير أقدر أجيب لكم من نفس الشركة اللي أنا اشتريت منها خصم معين تقدروا تشتروا عن طريقه، لينك تقدروا تشتروا عن طريقه وتاخذوا عليه خصم معين. إذا زبطت بنخبركم قريبا. من وين مدخولكم؟ من وين جبتوا مصاري؟ كيف مولتوا مشروعكم؟ يعني إحنا حكينا في البداية إنه إحنا بعنا الأشياء اللي بنملكها، هي زي ما أي عيلة. يعني شخص بيشتغل 20 سنة أكيد عنده بيت، عنده سيارة أو سيارتين. أكيد جمعنا شوية مصاري عشان نقدر نبلش هذا المشروع. ولما اجينا هون، إذا اللي تابع من أول فيديوهات خبرنا إنه إحنا أول ما وصلنا على أمريكا بلشنا بمشروع اللي هو الإي كوميرس أو اللي هو التجارة الإلكترونية. هوا كتير حوشنا قد ما بنقدر قد ما بنقدر حوشنا لحتى نقدر نخطي هاي الخطوة. يعني كان فيها شوية أو مش شوي، فيها كتير مغامرة الشغلة أكيد، لأنه مجال التسويق الإلكتروني ممكن يمشي ممكن ما يمشيش، ممكن يجيب دخل كافي ممكن لا، بس إحنا أخذنا هاي الخطوة. وبعتقد إنه أي إشي الواحد بيسعى وراءه وبيشتغل عليه راح يثمر أكيد. يعني الناس بيقولوا الحياة هون كتير صعبة بالريف، بس كمان الحياة في المدينة كتير صعبة.
الشغل الطويل صعب، الأزمة صعب، إنه الواحد يكون قادر يكون في مدارس معينة مثلا بنظام تعليمي معين كمان صعب، المشتريات صعبة. لكن نحن اخترنا نوع تاني من الصعوبة، اخترنا إنه نكون منتجين، اخترنا إنه نزرع أرضنا، إنه سفرتنا فعلا تكون من أرضنا، ونبني بيتنا وسقفنا نحن نبنيه بذاتنا. مش بس لأنه إحنا بنشوفها مغامرة، لأنه هي رح تعطينا دافع أكتر للحياة، حتعلمنا، رح تضيف لإلنا كعيلة، ورح تعطينا معنى تاني للإنتاج ومعنى تاني للتطور بذاتنا. أنا متأكد إنه فيش حدا فيكو الآن حاس بقيمة الكهرباء قدي. أو مثلا بقيمة الكنباية قدي. أنا أو مشتاقة الغسالة، للكنباية، مشتاقة يكون عندي الكنباية، غسالة، والله لسه ما بلشناش لسه. مشتاقة يكون عندي غسالة. يعني أنا يعني أنا قدرت أقدر قيمة الغسالة هلا، الغسالة والنشافة. احكي لهم وين بتغسلي غسيلاتك. أنا باخذ غسيلاتي على النبع. لا مش كم تكلفة تجريف الأرض وفرش الأرض؟ كم تكلفة تأجير الآلات؟ كم تكلفة نظام الصرف الصحي؟ على سبيل المثال، على مستوى السكيد ستير اللي أنا بستأجرها، الجرافة الصغيرة مثلا، إحنا هون في شركتين، أقرب شركتين علينا، واحدة بعيدة عنا مثلا 30 مايل وواحدة بعيدة عنا 40 مايل. واحدة منهم بتأجرها على سبيل المثال $100 باليوم، وواحدة بتأجرها $300 في اليوم. فتخيلوا على مستوى من ولاية لولاية. وهذا هو يا جماعة. إن شاء الله ما نكون نسينا ولا سؤال. إذا في إشي نسيناه حقكم علينا، إذا في إشي كمان خطر ببالكم ابعتوا لنا، بنحاول نرد. إحنا بنحاول كتير نرد على الكومنتات اللي عم تيجي، وكتير عم تسعدنا فعليا. إذا في إشي عم برفع معنوياتنا هو الكومنتات تبعتكم، شكرا جزيلا. والله ولي التوفيق. ولي التوفيق.